قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا خسق ومن شر النفاثات في العقد. قل أعوذ برب الفلق. صدق الله العظيم. قل أعوذ برب الفلق. ها اللي هضرنا عليه الخوت، هادشي اللي كنهضروا عليه، هذه هي التفاهة. ملي كتعطي لواحد قيمة وما كيسوى حتى بصله، راه هذه هي التصاره. ها هو شوفي وصل لك تعرقها معجون وبدا تقرا في القران الكريم، كيقول لك ولا يمسه الا المطهرون، يعني ما تقيسوش الا ما كنتيش مطهر. حسب لك انك تحرف القران، وباش تحرفوا بكلام نبي ما خلى منسب المريض والطويل والقصير والوالدين والجدود، ما خلى منسب وما خلى من عير، قال لي غير القران الكريم ياك ولا يمسه الا المطهرون. هو ولا كيستريمي به كاع، شاد به السو مطلعو في ال live كاع كيضحك بالقران الكريم وهادشي كامل وسخ الدنيا. ما عرفتش السي الياس بالله انا راه تابعك حد الشمال وربعه الصبعان، كلشي قضيتي ما زقلتي حتى شي واحد قال لك غير القران الكريم. وراه هادي راه بصح حنا اللي سرنا، هذا هو الزمان ديال الرويبيضه، شي واحد ما فهم حتى شي حاجة في الدنيا غير داوي خاوي، كنعطيو قيمة وكنعطيو مستوى. كل ما المغاربة وكل ما الشعب راه هو اللي وصلك، كون راك باقي تشقر في الكاسكروطات، كون راك قيمة قهوة ما عندكش. ولكن سرنا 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 سرنا. تحياتي لك السي الياس وبرافو لك. من هذا المنبر هذا كتنزل عليك 45 مليون نسمه النعله، كتقول لك سير الياس الله ينزل عليك النعله باش انك توصل القران الكريم وانك تحرفه، وباش بتخسر الهضرة. وكتفرج فيك مع 50,000 طالعه في ال live، راه ما رجله ما حتى شي حاجة، ما كتسماش اصلا مسلم في الدين. سمعتيني؟ والله ياخذ فيك الحق من هذا المنبر هذا، كنقول لك الله ياخذ فيك الحق. وكنتمنى من هذوك المتتبعين كاملين كلشي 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 signaler، حيت بحال هاد الماركة هادي ما خاصهاش تبقى تدور في المجتمع غير وسخ. هادي راه بحال هاد الماركة كتعادي، هاد الماركة راه كتعادي، وكيتفرجوا فيها الدراري صغار وكيتفرجوا فيها الشباب، وعندو متتبعين، عندو مليون ديال المتتبعين ومليون ديال المتتبعين. السي الياس في العوض انك تنصحهم وانك تكون قدوة ليهم، كتحرف القران قدامهم، يعني ان غدا وبعد غدا غينوض اي واحد حتى هو غينوض يهز القران وغادي يحرف فيه وغادي يضحك به وغادي يبدا يلعب به. فهمتيني السي الياس؟ واش غادي نقول لك، الاولى والاخرى تابعك تابعك وتابعك هو الوراق على البوجور ديالك.